على كل حال خلينا نروح نتابع تصريحات كولر ونرجع نكمل. Es ist natürlich so, dass wir haben alle Titel geholt, die wir holen können hier in Ägypten. احنا اول بس حاجه عشان نبقى واضحين، احنا حصلنا على كل البطولات اللي احنا دخلنا فيها اصلا. Und die Meisterschaft ist gelaufen. والدوري خلاص خلص واحنا خدناه. Und wir haben jetzt irgend 9 Punkte, glaube ich, Vorsprung. متهيألي ان احنا متقدمين كمان بتسع نقط عن المنافس. Pyramids ist fertig mit der Meisterschaft. Wir haben noch ein Spiel. بيراميدز خلص الدوري بالنسبه له، خلاص ماتشات الدوري احنا لسه عندنا ماتش. فهم خلاص مش هيقدروا يقربوا مننا اكتر من كده، فرق النقط خلاص زي ما هو. احنا كل ماتش ضدهم كسبناه. وبعدين هم كسبوا النهارده واحتفلوا بعدها احتفال كبير جدا. هم لا هم خدوا مننا بطوله ولا حتى قربوا مننا في النقاط، احتفلوا النهارده واعتبروه مكسب ولعبوا احسن مننا النهارده طبعا، تمام هم فرحانين بده كويس. مفيش فرقه في مصر ولا يمكن في القاره كلها لعبت عدد ماتشات زي اللي الاهلي لعبها. Das ist auch normal, dass ich irgendwann müde bin, dass ich irgendwann müde bin im Kopf, dass ich müde Beine habe und dass ich einfach nur noch in Urlaub möchte. Dass ich einfach Fußball ist hier, die ist nicht mehr klar und ich habe keine Freude mehr und dann muss ich in Urlaub gehen. وطبيعي جدا بعد كل عدد الماتشات اللي كلها شدتها عالية دي ان انا كلاعب اوصل لمرحلة ان انا مش قادر بدنيا، مش قادر ذهنيا، مش قادر ابص حتى على الكوره، مش قادر اشوفها، دماغي ما بقتش صافيه، مش ذهني مش صافي، خلاص مش قادر، رجلي مش قادره تشيلني من كتر التعب والارهاق اللي انا فيه، بس جسمي بيصرخ بيقول عايز اجازه ومحدش رحمني وعايز يديها لي، ده اللي الحاله اللي احنا فيها دلوقتي. Wir können nicht nur immer verlangen von den Spielern, sondern wir müssen auch Verständnis haben und wissen auch, okay, ja, jetzt ist die Flasche voll, jetzt geht nichts mehr rein, okay, ja, und jetzt müssen wir Dampf rauslassen, also wir brauchen absolut ja, Ferien, Urlaub, das muss zwingend notwendig sein. Und nicht möglich, dass ich auf die Spieler bleibe und auf die Spieler bleibe. Das muss der Verband verstehen, das müssen alle anderen verstehen und wir müssen das durchbringen. Und es muss, dass ich mit den Spielern, die sind Menschen aus Fleisch und Blut, haben Kräfte und sie sind in der Lage, dass sie sich verbrennen. خلاص مش هيقدر يدي اكتر من كده، وده متوقع جدا بعدد الماتشات دي، وللاسف مفيش حد في المنظومه كلها قادر يفهم ده، قادر يفهم ان هم بني ادمين وان انا ما اقدرش ادوس عليهم اكتر من كده، وان هم وصلوا لمرحله خلاص لازم اتحاد الكوره وكل المسؤولين عن الكوره في مصر وفي المنطقه يفهموا ان اللعيبه دي محتاجين اجازات، والا هنخسرهم لمدى طويل جدا. لازم تفكروا في اللعيبه دي انها بني ادمين محتاجه راحه.